السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من سلسلة تعلم اب انفانتور. كنتمنى تكونوا تبعتوا الحلقات اللي فاتوا وقدرتوا انكم تكونفيغوريو اللونسمون البروجي ديالكم في اي طريقة، يعني بالثلاث طرق اللي شفنا. اليوم غادي نكتشفوا يعني السيستم ديال لي بلوك باش كيخدم اب انفانتور. دونك بلا ما نطول عليكم، كنا شفنا في الاول في لا ديكوفيرت ديال لونفيرونمون، شفنا بان كاين اون فيو ديال الديزاين و اون فيو ديال بلوك. دونك هاد لي بلوك سي ان سيستم ديال لي بازل. كاين بزاف د الانواع ديال لي بلوك. كاين دي بلوك دو كونترول بحال لو كونديسيونمون، يعني سي اون كونديسيون مثلا صحيحه الوغ غنديرو شي حاجه. كاين مثلا اون بوكل بوغ شاك نومبر، يعني من واحد حتى لخمسة بار اكزومبل، ونقزو بواحد نديرو مثلا شي حاجه. وهاد لي بلوك هادو يعني كنحطوهم وكنلصقو شي مع شي باش تكون عندنا واحد لا لوجيك دو تريتمون باش نوصلوا لواحد دونك الا بغيتو تكتشفوا يعني لي بلوك كاملين، يعني ما عليكم الا دوزو لا سوري على لو بلوك اللي بغيتو وغادي يعطيكم اون اكسبليكاسيون ديال. دونك كاين دي كيما قلنا دي بلوك دو كونترول، ها هما هادو ديال لي كونديسيونمون سي سينو ايتترا. كاين هنايا باش نحلو مثلا ان نوفيل اكرون، يعني عندنا كنا شفنا بان نقدروا نديرو سكرين الاول سكرين الثاني ايتترا. دونك هنايا الا بغينا نحلو واحد ليكرون كندوزو للنون ديالو، بغينا نسدو ليكرون، بغينا كاريمون نسدو لابليكاسيون. بريف غادي نشوفوا هادشي او فور يو مزور ديال هاد السلسله. كاين دي ان بلوك ديال اللوجيك كيتسمى، هي باش كنتيستيو مثلا واش واحد لا كونديسيون الا فري او فو، ولا باش نتيستيو مثلا دو فالور واش elles sont égales ولا لا. كاين دي بلوك دو مات باش نديرو لاديسيون لا سوستراكسيون لا ملتيبليكاسيون، باش ناخدو مثلا ان نومبر الياتوار ما بين واحد جوج الارقام، المينيموم ديال واحد دو فالور، لا راسين كاري ايتترا، سينوس كوسينوس طونجونت. دونك كاين بلوك ديال اللي كيرياجي على لو تكست، يعني باش نكومباري مثلا لي تكست، باش نقطع لو تكست، باش نديرو ماجيسكول. بريف هادشي يعني تقدروا تكتشفوه راسكم بلي تيست. يعني ما كاين ما احسن من الواحد يتعلم راسو يديكوفر، ما كاين ما احسن يكون واحد اوتونوم. كاين لي بلوك دو ليست، هذه حتى هي غادي نشوفوها او فور يا مزور. كاين ان بلوك د لي كولور، هذا غنخدموا به في هذه الحلقه هذه. كاين لوتيليزاسيون ديال لي فاريابل، يعني نكريو واحد الفاريابل ونحطو فيها واحد لا فالور ومن بعد نستعملوها. وكاين كاع تقدر تكري اون بروسيدور. المهم الحلقه اليوم غنديرو ان اكزامبل سامبل، غنشوفوا بعدا غنستعملوا واحد لي كومبوزون غرافيك. ناخذ مثلا واحد لا زون دو تكست، دونك هنا نسميوها زون تكست باغ اكزومبل، ونديرو باغ اكزومبل نشوف واحد الكومبوزون ديال ديسبوزيسيون، يعني هذا ديال لارونجمون، نحطو مثلا اون فيو حدا اون فيو في لا ميم لين يعني اوريزونتالمون، ونقدروا نستعملو فيرتيكالمون. دونك هنا نحطو باغ اكزومبل اوريزونتال. دونك هانتا كنشد كنجليسي، دونك سهله. ومن بعد وسط من هاد لوريزونتال غادي نحط مثلا جوج ديال لي بوطون، البوطون الاول والبوطون الثاني. دونك البوطون الاول غنسميه مثلا فاليدي، البوطون الثاني غنسميه مثلا ريزيت باش نخويو مثلا. ولا التكست اللي مكتوب هنا غنمشيو نقدروا نبدلوه هنايا لتحت. دونك هنا نديرو فاليدي فوالا كما كتشوفوا، وهنا نديرو ريزيت وبيان نديرو فيدي. دونك نقدروا نبدلو مثلا الكولور دو فون، يعني باش نحيدو داك. الوغ هنا عندي une couleur quelque part. Alors ça c'est le background.
دونك هاد الاطار كحل معرفتش علاش كيبان هنايا. بغيف ما يهمناش الديزاين دابايا. الوغ غادي نزيدو مثلا واحد لو لابيل مثلا هنا نسميوه مثلا ريزولتا. نتوما سميو كيما بغيتو. دونك هذا سي جوست بوغ تيستي لو سيستيم ديال لي بلوك. دونك غادي نقول غنجي منين نكتب ان تكست هنا وندير فاليدي يحطوا لي هنايا في هذا لو لابيل هذا، ومنين ندير فيدي يعاود يخويهم بجوج. دونك هنا غنهضروا على لا جيستيون ديال لي كليك وغنهضروا على لا جيستيون ديال لو تكست و فوالا. دونك سي تو. دونك غنمشيو نباسكيلو لو مود بلوك. دونك ها هما كتشوفوا داكشي اللي عندي في ليكرون الاول هو هذا داكوغ. دونك ملي غنكليكي مثلا على فاليدي غيعطيني شنو هما لي فونكسيون اللي غنقدر نستعملهم، لي بلوك اللي غنقدر نستعملهم كيجيو من دوك لي بلوك دو كونترول هما بلا كولور بلوز او موان اورانج مارون اللي هما هادو، و فير اللي هما دو لوجيك. دونك كون فاليدي كليك دونك نشد نكليسي هنا. دونك منين نكليكي على فاليدي شنو غادي ندير؟ دونك منين كليكي على فاليدي غناخد هاد لو لابيل هذا. دونك نكليكي عليه. دونك عندنا ما نبدلوش، ماشي نبدلو لا كولور دو فون، خصنا نمشيو نقلبو على لو تكست. دونك ميتر ريزولتا تكست دونك غنجي ونجليسيها هنايا. دونك هاد لا فالور ديال لو تكست منين غنجيبها من لا زون دو تكست اللي اون سيزي. دونك باش نريكوبيري لا زون دو تكست ها هي. دونك زون تكست بوين تكست غنشدها ونحطها هنايا داكوغ. وبغينا منين نديرو كليك على الريزيت غنشدو هذا غندوبليكيوه نحطو هنا. هذا نحيدوه. دونك droite souris supprimer un bloc. دونك هنا غادي نجيو نديرو ناخدو التكست ونحطو ونخليوها خاويه. دونك بحال قلنا منين نديرو الريزيت هذاك لو لابيل هنا اللي لتحت اللي سميتو ريزولتا لو تكست ديالو غنحط فيه فيد خاوي. وحاجه اخرى غنشد هاد زون التكست هادي ونحط فيها لو تكست فوالا. دونك نشد نجليسي هنا وهذا شدو باردون فوالا. دونك منين كليك على فاليدي داكشي اللي في لا زون تكست غنحطو في الريزولتا في التحت في اللابيل، ومنين ندير على الريزيت غنخويهم بجوج فوالا. دونك غادي نلونسي ليمولاتور ديالي نجرب نشوف هادشي واش خدم ولا لا. كما كتلاحظوا معايا سي فاسيل دو ديبوزي لي بلوك. خص غير تخدم شويه لا لوجيك شنو غادي نلصق مع شنو باش نوصل لو ريزولتا اللي بغيت فوالا. دونك لو سيستيم راه ساهل. دونك ها هو ليمولاتور ديال ديمارا. دونك ها هو غيلونسي لو بروجي ديالي. دونك ها لا زون دو تكست هنا مثلا غنكتب مثلا السميه ديالي باغ اكزومبل هاي نبيل. دونك ملي غندير فاليدي دونك هانتوما شفتو اللابيل تكتبت فيه داكشي اللي كاين هنا. ملي غندير فيدي هما خوا هذا وخوا هذا. دونك نديرو تيست اخر. دونك نديرو فاليدي. دونك ها هي التيست ونديرو فيدي. دونك ها هو خوا. دونك سيبوزون دابا بغينا ناجوتيو مثلا اون كولور يعني فعود منين نديرو فاليدي يعني هاد ميتر هاد لو تكست هذا ونبدلو ليه ان ميم طون لا كولور ديالو. دونك غنشدو هاد لا ريزولتا هذا. دونك غنديرو
couleur mettre résultat couleur texte هنايا. وهنا نمشيو مثلا لي كولور ونجي نقول ليه ديرو بالاحمر. دونك نورمالمون غير كنبدل ديك الساعه كيصيفط لي موديفيكاسيون ليميلاتور ديالي، ما نحتاجش اني نعاود لونسي من الاول. دونك ندير فاليدي. دونك فوالا، دونك حط لو تكست اللي كاين هنا في اللابيل ولونو بالاحمر، وملي كندير فيدي كيخوي. دونك فوالا حلقه خفيفه دغيا. غنزيدو حلقات اخرين باش نكتشفوا لي كومبوزون اخرين ونكتشفوا لي بلوك الاخرين. نزيتي با انكم ديكوفريو راسكم، ولا كان شي سؤال حطوا لي في الكومونتير. وشكرا على المتابعه، و ابيانتو ان شاء الله.